حلقة جديدة من أعلام من أمة الإسلام عن مصارع الملوك. في هذه الحلقة سنتحدث عن الملك الذي مات بالمعجون. أهلا وسهلا بكم. قد يعلم الله ما قلبت سيرته يوما وأخطأ دمع العين مجراه. السلام عليكم. كلنا نعرف ما حل بالأمة الإسلامية في القرن السابع الهجري حين هجم التتار على بغداد وأفنوا دولة الخلافة العباسية، ونعرف أن التتار توقفوا في عين جالوت حين أوقفهم بطل عين جالوت الملك المظفر قطز، ونعرف أنهم اندحروا وعادوا إلى الشرق. لكن كيف عاد الشرق مسلما بعد ذلك؟ كيف أسلمت الهند، وكيف أسلمت باكستان، وكيف أسلمت خراسان، وكيف أسلمت بلاد ما وراء النهر مجددا بعد أن اندحر جيش هولاكو وكان ما يزال يسيطر على معظم الشرق؟ في الحقيقة أن عددا من أحفاد هولاكو كانوا قد أعلنوا إسلامهم ودخلوا في الدين، وتأسست في الشرق ممالك كثيرة حكمها المغول والأوزبك، وكان أشهرها الدولة التيمورية. لن نبدأ من بداية هذه الدولة حتى لا نفسد عظمة الحكام الذين سنتحدث عنهم اليوم. في هذه المرة سنتحدث عن سلطان عظيم أسس دولة كبيرة في الهند وخراسان وبلاد ما وراء النهر والبنغال، عرفت بعد ذلك بالدولة المغولية. مات السلطان المغولي عمر شيخ مرزا، وكان عنده 4 أولاد، وكان أصغر أولاده يقال له ظهير الدين بابر، محمد ظهير الدين بابر، وكان عمره 12 سنة 12 سنة حين توفي والده عمر شيخ مرزا، وترك له عرش فرغان. فرغان الآن هي مدينة تقع بين أوزبكستان على حدود قرغيزستان. كان ظهير الدين بابر طفلا صغيرا جدا، لم يكن يحسن سياسة الأمور، واستغل أعمامه صغر سنه فانقلبوا عليه وأطاحوا به وأخرجوه من بلاد فرغانة. وكان في بلاد الأوزبك حاكم مسلم صالح يقال له الشيباني خان، شيباني خان، رغم أننا سنتكلم عنه اليوم وستشعرون أننا نتكلم عنه بصورة سلبية، لكنه كان حاكما جيدا رغم أنه كان عدوا لظهير الدين بابر هذا. شيباني خان كان حاكم خوارزم، وكان يحكم العالم في ذلك الوقت السلطان سليم الأول في الأناضول، وكان هناك في بلاد فارس في إيران الصفويون، وكان زعيمهم شاه إسماعيل الصفوي. عرف التاريخ إجرامه وعرف حقده وطائفيته الفظيعة. كان الشاه إسماعيل الصفوي يعمل على تشييع جميع القرى والممالك والمدن التي يفتحها أو يحتلها، وكان يطالبه أن يحترم عقائد المسلمين في البلاد التي يأخذها. شيباني خان استغل صغر عمر ظهير الدين بابر، وكان عمره 12 عاما، وكان هذا في عام 899 هجرية. ولد ظهير الدين بابر في عام 888 هجرية. خرج ظهير الدين بابر بعدما أخرج من عرش فرغانة إلى كابل وغزنة، وبقي فيها. وجد الفرس الصفويون ضالتهم في هذا الفتى الصغير الذي يبحث عن ملكه الضائع، فعرضوا عليه أن يمدوه بمال. قبل هذا الفتى الطامح الذي لا يهمه في هذه الدنيا سوى أن يستعيد ملكه. رجع بجيش فارسي يحمل مهمة طائفية حقيقة لنشر مذهب التشيع في بلاد ما وراء النهر على ظهر هذا الفتى الذي كل طموحه في الدنيا أن يستعيد ملكه. استطاع جيش الصفويين أن يقضي على شيباني خان، وأن يدخل سمرقند، وأن يدخل خوارزم، وأن يدخل بخارى، وأن يستعيد عرش فرغانة. لكن الفرس هؤلاء بدأوا بإحراق القرى والمدن، أجرموا إجراما شديدا، حتى أنه يقال أنه في إحدى القرى الأوزبكية وكان اسمها قرشي، كانت قرية قرشي، أحرقوا فيها 15,000 إنسان رفضوا أن يدخلوا في دين التشيع. لذلك ثارت ثائرة البلاد وأهلها على هذا الفتى الصغير الذي يدعى ظهير الدين بابر، وأوشكوا أن يقتلوه، ففر مذعورا وعاد إلى كابل.
كان قد تمرس في الحرب وعرف كيف يكون القتال وعرف كيف تبنى الخطط العسكرية وكيف تحكم إدارة الدولة، بعد أن خاض هذه التجارب المريرة، بعد أن طرد من عرشه أول مرة، بعد أن قاتل واسترجع عرشه المرة الثانية، بعد أن واجه هذه الفتن والثورات، فأقام في كابول فترة وأسس جيشا صغيرا يبلغ تعداده في ذلك الوقت 12,000. هذا العدد يعتبر عددا قليلا في شبه القارة. كل دعوة مهما كانت ضالة في الهند تجد لها صدى بين الآلاف ومئات الآلاف. كان على عرش دلهي في ذلك الوقت الهند كان يتنازعها أمراء كثيرون، وكانت فيها عدة ممالك، 5 ممالك، كان فيها 3 ممالك للمسلمين ومملكتان هندوسيتان. كان ظهير الدين بابر في تلك الفترة يسير جيوشه باتجاه الهند، كان يعلم أن أباه كان يحلم في حكم الهند، لذلك كان يسير جيوشه باتجاه البنجاب، فينزلون إلى بشاور وينزلون إلى لاهور وينزلون إلى هذه المناطق في البنجاب ويستطلعون الأحوال فيها، حتى سمع بهم حاكم في البنجاب من عشيرة اللودي، وهذه عشيرة كبيرة في البنجاب لا زالت إلى الآن. وكان يجلس على عرش أجرى في ذلك الوقت رجل يقال له إبراهيم اللودي، كان ظالما وكانوا يريدون تغييره. الهندوس أيضا، وكان زعيم الهندوس رجل يقال له رانا سنغا، استغل هذه الظروف التي تحيق بالمسلمين فأراد أيضا أن يهجم على أجرى. أجرى هذه المدينة التي يوجد بها الآن قبر تاج محل، قصر هذا المسجد المشهور جدا، المقام مشهور جدا تاج محل، كانت هي عاصمة الدولة الإسلامية في ذلك الوقت. لذلك استعانوا بهذا الشاب الطامح الذي سمعوا عن جلده وعن قتاله وعن صبره، الشاب الذي كان يدعى ظهير الدين بابر. ظهير الدين بابر كان حاكما كبقية الحكام، عابثا لاهيا ماجنا، كان يشرب الخمر وكان لا يأبه للمسائل الدينية، كل ما يهمه في الأمر أن يحكم. حين استدعوه لهذه المعركة وخرج بجيشه، خرج ظهير الدين بابر بجيشه وكان جيشه قوامه 12,000 فقط، شعر أن هذه المعركة هي من نوع آخر. هذه المعركة ليست لاستعادة الحكم، هذه المعركة ليست في سبيل النفس والسلطة، إنها معركة بين المسلمين وبين الهندوس الذين ساقوا جيشا عرمرما بمئات الآلاف يقودهم فيلة ضخمة. كان هنا ظهير الدين بابر أدرك أنه أمام معركة في سبيل العقيدة قبل أن تكون معركة في سبيل الملك. خرج ظهير الدين بابر بجيشه هذا ووصل إلى البنجاب وبدأ يعد العدة ويضع المتاريس ويحفر الخنادق ويجهز السلاح، لكنه فطن إلى أمر ما. جيشه كله وزراؤه هو بنفسه غارقون في اللهو وفي الملذات وفي شرب الخمور وفي غير ذلك، فدعا بكل آنية الخمر ودعا بكل الخوابي وأمر بكسرها وإهراقها، ودعا بآنية الذهب والفضة التي كان يشرب بها هو وجيشه الخمور، وأمر بتوزيعها على الفقراء، وأصدر فرمانه المشهور وقال فيه بما نصه: نحمد الله حمد التوابين المتطهرين ونشكر الديان الذي يهدي المذنبين المستغفرين، وبعد فإن طبيعة النفس البشرية ميالة للذة، وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. وها هي التوبة عن الشرب قد آن أوانها في هذه الأوقات المباركة التي نعد فيها العدة للجهاد، وإني قد دعوت بكل آنية الخمر وبكل الخوابي فأهرقتها، وتابعني الوزراء على ذلك، وقد بدأنا في جهادنا هذا بأعظم الجهاد وهو مجاهدة النفس. وكان بيانه طويلا، أوضح جميع الخطوات التي أخذها لمنع المعاصي ومنع ارتكاب الآثام، لأنه عرف أنه بعدد قليل جدا أمام عدد ضخم سيواجه مواجهة خطيرة، فإما أن يكون له النصر وتدين له الهند، أو ينحسر إلى أمير مطرود يعيش في ضواحي كابل. كان ظهير الدين بابر يستحث جنوده ويذكرهم بالمعارك الخالدة القديمة، ويذكرهم بانتصارات الغزنوي وانتصارات شهاب الدين الغوري الذين حكموا عرش دلهي وجلسوا على سلطان الهند، ولكنه كان يعرف الفرق الكبير بين الحربين. فشهاب الدين الغوري ومحمود الغزنوي دخلوا الهند بجيش قوامه يتجاوز 100,000،
وكانت جيوشهم ضخمة، وكان معظمهم من المتدينين الصلبين، وهؤلاء جنود قلة لم يكونوا على يعني عقيدة صلبة، ومع ذلك كان يشجعهم، وكان يسمي الهنادكة كان يسميهم أصحاب الفيل تيمنا بقصة أبرهة وبنصر الله. وفعلا تحقق نصر الله في معركة خانو الشهيرة التي سيطر فيها ظهير الدين بابر على الهند، ودخل إليها وجلس على عرش أجرى بعدما خلع السلطان اللودي وخضعت له البلاد كلها، فسيطر على الهند كلها من البنغال إلى أقصى خراسان. تحقق له هذا بفضل الله تعالى وبنيته الصارمة والصادقة على التوبة وعلى الأخذ بالأسباب. وعاش ظهير الدين بابر، حكم ظهير الدين بابر 38 عاما. عاش ظهير الدين بابر 51 عاما فقط، وحكم منها 38 عاما، تولى الحكم وهو ابن 12 سنة. كيف مات ظهير الدين بابر؟ في إحدى غزواته وهو خارج من أجرى، وتعرفون عادة الأفغان، وهو أنه كان يتعاطى المعجون هو الأفيون، كان يعني يأخذ الحشيش، وهذا لا يعتبر جنحة كبيرة في بلاد الأفغان حقيقة. وأصابته أدواء كثيرة بهذا التعاطي الذي كان يتعاطاه، فمرض مرضا شديدا عند خروجه بالغزو، وكان عمره 51 عاما، فتوفي بجوار نهر ودفن هناك مؤقتا، لكنه كان قد طلب من جنده وكتب في وصيته أن يدفن في كابل. كان يحب كابل محبة عظيمة، فنقل رفاته إلى كابل، ويدفن الآن قبره هناك في كابل في مكان يدعى باغ بابر أي حديقة بابر. وظل اسم بابر من أعظم الأسماء في شبه القارة الهندية الآن، يعني هي من أفخر الألقاب في الجيش لقب بابر. وهناك صواريخ في باكستان، صواريخ بابر، كما عندهم صواريخ غزنوي وصواريخ الغوري، عندهم صواريخ بابر ودبابات بهذا الاسم، وهو اسم فعلا يعني ضخم هنا. كما أن اسم ظهير أيضا، اسم ظهير الدين، تخليدا لذكرى هذا البطل العظيم الذي أسس الدولة المغولية المسلمة في الهند، التي حكمت الهند على مدى 300 عام لاحقة، إلى أن خلع البريطانيون آخر خليفة مغولي في القرن 19. حقيقة كيف حكم المسلمون الهند ولم يصطدموا بهذه العقائد والأديان الكثيرة؟ هذا يلخص في وصية بابر الشهيرة السرية، والتي تركها لخليفته وابنه همايون الذي حكم بعده. قال له فيها: اعلم يا بني أن الهند مليئة بالعقائد والأديان، وإنه لمن الصواب فيها أن تلجأ على نشر العدل بين الرعية بناء على معتقداتهم الدينية، وإياك أن تذبح البقر، وعليك أن تمتنع عن ذبح البقر، فإن هذا هو السبيل لأن تمتلك قلوب الشعب في هندوستان. ولا تخرب هياكل العبادة لأية طائفة دينية، وابتعد عن النزاع والتخاصم بين الشيعة والسنة، فإنه درب هدام وإنه لم يؤدي إلى خير. حقيقة توفي بابر عن 51 عاما وخليفه ابنه همايون. كان همايون فتى صالحا، وكان له عدة إخوة، ونفذ وصية أبيه حرفيا بصالحها وطالحها، حتى أنه منح لإخوته حكما مستقلا، وتساهل معهم كثيرا، وتساهل مع الأديان الكثيرة، وكان بنفسه ورعا تقيا مؤمنا، حتى انقلب عليه الجميع، واستطاعوا يعني أن يلجأوا أن يستغلوا دروشته هذه ويأخذوا منه حكمه، حيث نفي إلى خارج البلاد ولم يجد ملجأ إلا إلى الصفويين الذين هم دائما يستغلون هذه الحالات، فاستضافوه عندهم 15 عاما وأجبروه أن يلتزم المذهب الشيعي. ثم بعد 15 عاما استطاع أن يهيئ الظروف ويرجع إلى عرش أجرى، إلى مذهب أهل السنة، ولكنه حافظ على طبيعته المعتزلة المتفرغة للعبادة والعلم، وكان يكثر من القراءة ويكثر من الترجمة والتأليف، ويقال أن كانت له نسخة خاصة من القرآن الكريم،
حتى أنه عندما بلغ 51 من عمره في نفس العمر الذي توفي فيه والده انزلقت قدمه وهو ينزل على عكاز من درج مكتبته فوقع ومات، وورث البلاد بعده ابنه السلطان أكبر. وللسلطان أكبر هذا حكاية عجيبة تتكرر بحذافيرها في عصرنا الحاضر، لعلنا نتطرق لها في قصة أخرى، ولكن في الحلقة المقبلة لن نتحدث عن حفيد هذا الرجل، وإنما سنتحدث عن جده الأول الذي تجاوزته عمدا في هذه الحلقة حتى لا أعطيكم انطباعا سيئا عن السلطان ظهير بابر، وذلك أن جدهم الأعرج هذا كان رجلا خبيثا، وكان من أعظم من ابتليت بهم الأمة الإسلامية، الذي طاف على بلاد المسلمين مدينة فدمر خراسان ودمر خوارزم ودمر سمرقند ودمر بغداد ودمر البصرة وأحرق دمشق وأحرق حلب وأحرق حماة، ولم تنج منه مدينة من حواضر العالم الإسلامي في ذلك الوقت إلا حمص. فإلى ذلك الوقت أستودعكم الله تعالى، وأرجو ألا تنسوا هذا الفيديو من التفاعل والإعجاب والمشاركة، وجزاكم الله عنا خير الجزاء. قد يعلم الله ما قلبت سيرته يوما وأخطأ دمع العين مجرى